ايه كاين كرسي هنا. بسم الله. شو هذا تاع الجاكذا من هنايا. السلام عليكم خوتنا من حداده لحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كي العادة والعوايد، خوتنا واش كاين جديد رانا نحط لكم. اليوم عندنا housse كرسي خوتنا في جديد جاكار، عندنا بالجلال وعندنا بلا جلال، les deux كاين. الله يبارك ما شاء الله. طلعوا لنا ال live ال maximum خوتنا باش يلحق كامل les clients تاعنا. رانا كاين ال noir. ايه دخلوا les couleurs الله يبارك. قلنا رانا متواجدين في بليده ولاد يعيش حج وجل دخل marché نور خاوتنا داخل سوق النور. اللي ما يعرفش يدير وزارة العرائس بالعربية في ال Maps راهو عندنا باذن الرحمن. مرحبا بكم خوتنا، مرحبا بخوتنا. قلنا ال housse كرسي في الجاكار بالجلال حسين ستة بشحال حسين؟ 6 290 خاوتنا، 6 ب 290 الف. حاجة qualité الله يبارك ما شاء الله، حاجة qualité. ها هي في الجاكار في الكبير كفاية بالطبع ما شاء الله. les couleurs غير tendance خاوتنا، عندك كابوتشينو، ال rose، ال noir، blanc cassé، ال gris، ال bleu، كفاية منايا غير ال tendance في الوزارة الله يبارك ما شاء الله، غير ال tendance ما شاء الله. مرحبا بكم خاوتنا، مرحبا بكم خاوتنا، تحية كبيرة الناس خميس مليانة، تحية كبيرة ليكم، مرحبا بكم خاوتنا. روحوا لي بلاش لا حسين وش فيه les couleurs؟ les couleurs كاين خاوتنا في الوافي، في الوافي الله يبارك، في الوافي ما شاء الله، في الوافي الله يبارك. شحال درنا له المدير؟ صحيت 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 150 للستة. هذا بلا جلال خاوتنا، هذا بلا جلال الله يبارك. تحية من غرب الجزائر، تحية عين تيموشنت، تحية كبيرة الناس عين تيموشنت. مرحبا بكم خوتنا الناس بليده، Alger، كفاية، من 58 ولاية نحبكم في الله، 58 ولاية نحبكم في الله. وين كاين ال solde اليوم خوتنا، كاين ال solde اليوم الله يبارك ما شاء الله. وين نروحوا حسين؟ عندنا les housses، هذو les housses كاين بلاصة deux places كفاية منايا، خير كبير خير كبير. deux places شحال حسين؟ 45 بلاصة 40 والبلاصه 40 خاوتنا. المخدة تاع dix mille، المخدة تاع 10,000 راهي كاينه، مخده تاع dix mille راهي كاينه، خير كبير. فاتحين غدوه، غدوه لحد خاوتنا رانا غارقين. هذه سلعه يوم الاثنين بحول الله، نظموا شوية حانوت كفاية منايا ما شاء الله. 10,000 المخدة قلنا خاوتنا، 10,000 المخدة. الشتا خير كبير، اللهم صيبا نافعا ان شاء الله برب. الله يبارك، الشتا راهي خير كبير ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. 10,000 قلنا المخدة. زيد وين رحنا حسين؟ 53 السرابت تاع ال bébé، السرابت تاع ال bébé خوتنا 3 ب 50,000، ماشي 25 الوحدة، 3 ب 50. عندنا هذا هذه 3 ب 50 كذلك، 3 ب 50,000، 6 ب 100، 3 ب 50، 6 ب 100، 3 ب 50 هي باينة. عندنا ال housse تاع 25، ال housse خوتنا تاع 25، دير له 20 حسين، دير له 20، 5 ب 100، 20 هذا خوتنا 20 فقط. housse يجي على 70 خوتنا في ال imprimé، ال imprimé هذا يجي على 70 وال simple يجي على 90، هكا باش نكونوا واضحين. السربيته خوتنا la haute qualité في la greffe، وحده كبيرة ووحده صغيرة خوتنا 225,000، 225 بالحبه 170,000 normal. عندنا تاع 170 220، عندنا تاع 220 ب les paires. صحيت deux couleurs trois couleurs حسين، صحيت. وعندنا هذه 170,000، هذه تاع 170، وحده كبيرة وحده صغيرة. هذه ننصحكم بها خوتنا، هذه في البامبو خشينه خشينه كي تجو تمسوا la qualité تاعها ما شاء الله الله يبارك. الشوره تاع كل يوم عندنا الشوره تاع دايما خوتنا. هذه تاع الطعيمه شو الله يبارك ما شاء الله كبيرة، 3 شحال حسين؟ 3 ب 40,000، 3 ب 40,000، 3 ب 40,000 الله يبارك ما شاء الله. وعندنا الصغيرة الله يبارك ما شاء الله 6 ب 20,000، 6 ب 20. اخي كاش كرسي كاين، انا بدينا به فاتك ال live، بدينا به دوك نعاود، دوك عاود يولي كاين. خوتنا هذه تاع scratch رجالي خوتنا 50,000، 50,000. كاين تاع نساء حسين. كاين حبيبات 50 وتاع نسا ثانيك 50. 50. 50 50، هيا لوي 50 50,000. ارحل 50 50، ما شاء الله، الله يبارك. تاع 180 كاين. ال sortie تبع تاع 180. بقاو لنا زوج سلل، بقاو زوج سلل توالا حسين. زوج سلات التوالا خاوتنا 180. دير لهم زوج ب 350 حسين، اللي تدي femme و homme 350 للزوج. هاي كاينه 50. 50,000 هاي كاينه. 50. femme كاين وال homme كاين، ما شاء الله 50,000. وين رحنا حسين؟ Une place و deux places. ايه، protège هذا imperméable خاوتنا، imperméable الله يبارك، مخيط بالطبع ما شاء الله، très bien fini. عندك البلاصة شحال حسين؟ بلاصة ونص 70. بلاصة ونص 70,000. 3 ب 200. 3 ب 200، 3 ب 200 خاوتنا، 3 places 100. ب 200 و deux places 100. Places 100. خلاص كاع منه هذا حسين. ايه، هذا التالي. هذا التالي، هذا التالي بقى l'enfrac. هذه هي الريشة. شوف شكون. عندنا السربي تاع الراسي خاوتنا، une pièce 45، paquet فيه 6 270، paquet فيه 6 270، يجوا كاع زوج زوج. الله يبارك، ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك، راهم انكا حسين قوه، الله يبارك ما شاء الله. مرحبا بكم في الوزارة خاوتنا. كاين ال solde، كاين اللي يريدوا خاوتنا. قاضي في الهواء هذا 2 mètres قاضي ماضي 100,000، 90,000. عندك هذا 2 mètres قاضي ماضي 60,000. عندك هذا 2 mètres خوتنا قاضي ماضي زوج ب 150، 75 للقطعه. نروحوا للوريده خوتنا، راهو في ال tendance قوه، الله يبارك ما شاء الله. شحال حسين؟ 240. 240 خوتنا، 240. هذا قاضي ماضي خوتنا، ماشي متر ب 240 الف، قاضي ماضي ب 240 فيه زوج مترات ونص، زوج مترات ونص واجد. عندنا هذه qualité، هذا الموديل، وعندنا هذا الموديل، ما شاء الله، قوة قوة قوه، الله يبارك ما شاء الله، هايل ما شاء الله تبارك الرحمن، بسم الله ما شاء الله. Bon، وين رحنا حسين؟ عندنا طومو هذا. ايه، طومو خوتنا، طومو في الخشين خوتنا. خشين 5 pièces. طومو في الخشين في ال 5 pièces، 5 pièces خوتنا. فيه زوج les jetés، زوج مخايد درويش. زوج مخايد وزوج les jetés خوتنا. وكبير هذا فيه 2 متر 40، 2 متر، 2 متر، 2 متر 20، 2 متر 40، 2 متر 20، 2 متر 40. شحال درنا له حسين؟ 330 الف، 330 mille خوتنا. ال couette قلنا راهي ب 300 mille، راهي باينة فيتناميه ما شاء الله. عندنا هذه couverture خوتنا، الله يبارك ما شاء الله، بردت شوية حاله. 50 حسين، 50 ولوي، هذه 50,000 ولوي، 50 mille. كاينه منها خير كبيره، خير كبير ما شاء الله. اللي حب بالمخايد 70,000، بلا وحدها 50,000. مريقلة حسين، الله يبارك ما شاء الله. كاين التوصيل، كاين التوصيل. فيما يخص التوصيل عندنا خوتنا 58 ولاية توصيل، la commande عبر الفيسبوك خوتنا، عبر الفيسبوك. مرحبا بكم في الوزارة خوتنا، رانا متواجدين بليده ولاد يعيش حي الجواجات، دخل marché نور، داخل سوق النور. 50 mille قلنا، الله يبارك ما شاء الله. مرحبا بكم خوتنا، مرحبا بكم خوتنا. حسين، les panneaux خوتنا، les panneaux un 30 un 30 خوتنا، un 30 un 30 في العريضه، في العريض les couleurs كامل تاعو disponibles. 180. 180. 180 الف فقط، 180 فقط، سلعه باطل. بارك الله فيكم خوتنا، بارك الله فيكم على الدعم كامل تقدموه لنا خوتنا، سواء في اليوتيوب ولا في الفيسبوك. Deux panneaux ب 180. نروحوا لل bâche خوتنا، ال bâche عاود دخل، ما حطيناش البارح، حطيته معنا في la fin تاع ال live. ها 60,000 خوتنا. هذا خشين وشو كيفاش نخيط خوتنا ب les anneaux كذايا منايا، très bien fini ما شاء الله. 60,000. وكاين تاع 40,000، خلاص لنا تاع 40، خلاص هذاك تاع 40,000 ولا غير خلاص. جو حوسوا لي حسين، الله يبارك ما شاء الله، خيطوا لهم منهم باذن الرحمن، خيطوا لهم منهم باذن الرحمن. Couverture pour enfant خوتنا راهي ب 160، راهي ب 160 couverture pour enfant. هاي شند الشيب كذايا منايا ستيبرمان، كاين les Mickey، كاين les Mickey fillettes و les garçons، fillettes و les garçons ما شاء الله. روحوا لهذا ال panneau خاوتنا، هذا كامل 190. هذا شحال حسين؟ غير هذا اللي 200. هذاك 180. 180، غير هذا ب 180. هذوما هذا ال panneau كامل 1 متر 1 متر 190 الف. شورى خاوتنا، هذه تنجموا ديروها تاع دايما، تجي تاع دايما حسين، هذه تنجموا ديروها تاع دايما خاوتنا، راهي دير 130، 130 mille. عندك ال rose، cappuccino، blanc cassé، ال gris، كفاية منايا، ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله. تاع ال bébé خاوتنا راهي ب 140، راهي ب 140 الف، ما شاء الله، خشينه في الخشين، deuxième âge. اللي حب ال simple كاين، l'imprimé كاين، في زوج disponibles، في زوج راهم disponibles pour le moment. هذا واش كاين؟ كيما 5 pièces كاينه كوفيرتا، عندنا تاع 850 وعندنا تاع 490 الف. ال tapis خاوتنا، ال tapis كاع كاين. روحوا نضربوا دار ال tapis، نضرب دار ال tapis. وخاوتنا الاواني، وكاين جديده، كاين جديد في الاواني، الله يبارك، كاين جديد في الاواني، دوك نحطو live. Bon، نبداو بال descente de lit، 3 pièces ب 100,000، 3 pièces ب 100,000. نروحوا لهذا ال assorti خاوتنا، les pompons راهو ب 400,000، 400، 3 pièces، la haute qualité. Salle de bain 50,000 راهي كاينه، 3 pièces ب 50. كوزينه 3 pièces، tapis مع deux panneaux ب 150، ما شاء الله. ال tapis خاوتنا 1,80 sur 2 متر 80 disponible، 1,80 sur 2 متر 80 في الكبير يدير 320 mille، وعندنا الصغير 1 متر 60 2 متر 30، 1 متر 60 2 متر 30، الله يبارك ما شاء الله، يدير 180. Tapis couloir راهو disponible خاوتنا، الله يبارك، tapis couloir بالطبع وكل يكون les motifs تاعو، الله يبارك ما شاء الله، ولا ارواح. بارك الله فيكم، رانا هنا ندعموكم، بارك الله فيكم، ربي يحفظكم خاوتنا على الدعم كامل تقدموه لنا، حبوكم في الله احنا خاوتنا. شو الله يبارك، tapis couloir فيه 80 عرض على زوج، 80 عرض على 3 متر، يجي بالمدور خاوتنا. ها كيما راك تشوف، كيما هم les designs اللي كاين تاع الريشه، شباب هذا تاع الريشة هذا و très bien fini، la finition تاعو هبوب، الهبوب والشبوب ما شاء الله، يدير 200 mille. Bon، ال housse عندنا بالمخده يدير 60,000، housse بالمخده تاع une place 60، وال deux places بزوج مخايد راهو ب 80,000 خاوتنا، ب 80. السربيته هذه راهي 250,000 للسته، قوه، الله يبارك. كوزينه تاع 60,000 راهي disponible، 60,000 trois pièces، راكم في القمه، الله يبارك. هذه orthopédique صدقت ما شاء الله، صدقت خير كبير خاوتنا، عجبتكم بزاف اليوم، الله يبارك، راهي ب 90,000 خاوتنا، فيها les couleurs و les modèles، les couleurs، les modèles. عندك هذه 120، وعندنا الفاليزا 3 pièces راهي ب1,100,000، 5 pièces راهي ب1,100,000، وال trois pièces راهي 950 خاوتنا، 950، 950 ألف. وين المحل؟ الله يجازيك، بارك الله فيكم خاوتنا، رانا في البليده، ولادي يعيش، حي الجواجله، داخل marché نور، داخل marché نور، منورين، بارك الله فيكم. دير التوصيل، عندنا التوصيل 58 ولايه، la commande عبر الفيسبوك. بارك الله فيكم على الدعم كامل اللي تقدموه لنا خاوتنا، ربي يحفظكم. اشتركوا في القناة تاع اليوتيوب، رانا دايرين قناة تاع يوتيوب ما شاء الله، رانا قريب وقيلا 40، 35 الف. ربي يحفظكم على الدعم، اشتركوا في القناه، كاين جديد فيها، رانا نحطوا à chaque fois جديد، ربي يحفظكم. استنونا بعد الفاصل خاوتنا، ندير لكم live تاع اواني. ربي يحفظكم، نحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله. اليوم اللي تبارطاجي لنا ال live هذا، بدينا بال housse-coursier، فيها housse-coursier هديه، فيها housse-coursier هديه، six pièces ما شاء الله بالطبع. تحب تدي بالجلال ماشي مشكل، تحب تدي بلا جلال ماشي مشكل كاع. بارك الله فيكم على الدعم، نحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله. ورينا الالوان في housse matelas، الله يحفظك. ال housse matelas ايه، ها les housses كاين الالوان، الله يبارك، كاع الالوان كاين. شو ال rose fuchsia، عندك ال mauve، ال aubergine، ال rose، ال cappuccino، ال noir، كاع les couleurs. حب في البلاصه، في ال deux places، بلاصة وال deux places. ما شاء الله، الله يبارك. ال vert، ال rose، vert foncé، vert clair، ال gris، bordeaux، خير كبير خوتنا تاع الالوان. ربي يحفظكم والسلام عليكم ورحمة الله. وانت نحط الفائزين تاع الافريشه، نحطهم دوك نعيط لهم، نقول له حط لي الفائزين. هو يحط من سمانه لسمانه، شغل شوية la charge، ماشي مشكل كاع. من سمانه لسمانه رانا نحطو الفائزين. normalement اليوم في الليل نجبدو تاع السمانه هذه. bon، غدوه الحد خوتنا رانا غالقين. هذه كامل سلعه يوم الاثنين نبداو نبيعوا فيها. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله.